السلام عليكم. غنشارك معكم حشوه ديال كيش بالسبانخ بطريقة سهلة وايضا صحيحه. معلومة مهمة بالنسبة للسبانخ، فيهم نسبه كبيرة من النترات والحديد، وإلا طابو تعاودوا تسخنوا كيتاكسدوا وكيكونوا واحد المادة مسرطنه اللي كتولي سامة. هنا كنجيو نوجدوا l'appareil à quiche، كناخذوا جوج ديال البيضات، كويس ديال الحليب مع كويس صغير ديال ال crème fraîche، مع شوية ديال الملح وشوية ديال الفلفل الاسود، شوية ديال الزعتر زدتو، وهنايا شوية ديال الكوزه ضروري، وهنا البودره ديال البصل اولا ديال الثوم باش تعطي واحد الطيبة زوينة للسبانخ ديالنا. اللي درناهم خضرين راه ما كيطيبوش، كتقطعوهم مزيان وكديروهم خضرين وكتضيفوا ليهم الجبن الابيض العربي وجبن اخر موتزاريلا اولا انا درت هنا تشيدار مخلط مع الكاشار التركي. السبانخ خضرين كنستافدوا بزاف هكا بهذه الطريقة من الفوائد ديالهم. كنعمروهم في les fonds quiche اللي انا صوبتهم في المنزل، بغيتوني نشارك معكم الطريقة قولوها ليا. ضفت شوية ديال الجبن لاني عزيز عليا، يمكن لكم ما تضيفوش لان الداخل عامر جبن.